اخوي راد تيشيرتات. زين. والسنغافوره. حلو. واروح اجيب له 500 تيشيرت. يا بدي. راد بنطرون. حلو. زلمة. وين وديته؟ الامريكا. حلو. يروح ياخذ لك حوالي 8000 بنطرون. ولك بابا شو تسوي؟ من قال اريد النوب راد مكرم سامع قندره وعلى حلقة. لا. يعني وايد طلب. حامض حلو الليلة 7 بتوقيت بغداد على MBC العراق وشاهد. رمضان يجمعنا.